شنو هالرقه لغوده؟ استغفر الله، أنا كم مرة قايلت لك ما تقولي لغودة؟ معلم، غير اسمك رغد وعندك لغلوغ، يعني لغد. احسن ما اصيح لك رغوده ام لغد، ضربتهن بخلاط وصارت لغوده. بايخة مثلك. هذا الدين مال الاسبوع اللي فات وبداخل الوصولات. شكرا. اقول لك صدق، ما تدزي رسالة لامك، محتاج فد 5 لترات مي زمزم. ها؟ وتو مي زمزم شنو؟ كتشا مرحبا، روح بابا روح، مي زمزم. يعني اللي يجيبوا لهم مي زمزم احسن من عندي؟ طبعا، ناس صايمه مصليه، تو وينك وين هالسوالف؟ بس يجوز عندي شغله بيها خير وفايده للناس. لا، ما اعرف ليش ما دز رسالة ولا اوصيها. يعني اللي تعرفين؟ طبعا، قول لي ليش وانا اوصيها. هسه مو قلت لك شغله بيها خير وفايده للناس؟ اي شنو؟ هلا قلت نسبحك فيها حتى تعقلين. بوم. انا اعلمك، انا اشوفك الخبله شو تسوي بيك.